لا يلا هلا بشوف، هلا اجى ابو جد باخذ رايه، اهم واحسن. بتعرفي وحده ما لها غير جوزها، انت بركي عم تعصبي وتخبصي، بس الاحمر والازرق والاصفر. شايفه شايفه عم بيعمل سندويشات وجلاءه. ايش بدي اساوي فيه؟ ايش بدي اعمل له؟ يصطفل يصطفل، ماله صغير ماله صغير. قلت له ما عاجبني، ما رد. قال عم تعملي اكواس؟ قلت له تصطفل. قال سندويش كريمة. خليني ساكته، خليني عم تقتل ليل نهار هالشغلة. يلا يلا سلام سلام سلام، الله معك. اهلين روحي. اهلين ام جود. شلونك روحي؟ الحمد لله. بنزل فيديو هلا صير سندويشه كثير مرتبه. والله ايش عملت؟ سندويشة كريمة شانتيه على طريقتي الخاصة. بارع بقول لها شفت امبارح عم تعفس يغلي الدنيا كلها شوكولاتة وكريمة. شفت؟ المهم شو بدك خلصيني، عندي شغل بدي اروح. فنان مبدع. ايه يلا يا مبدع. ابو جود شو؟ قولي لي. هلا اليوم شفت، بتعرف عندي عرس. ايه. البس فستاني الاحمر ولا الفوشي؟ ايوه الاحمر ولا الفوشي؟ هلا بما اني زوجك وسالتيني انا بقول الفوشي كثير بيلبق لك وبيطلع حلو، حتى ببين لون بشرتك ام جود. بس انا بقول الاحمر احلى، اضهج، بيلبق لبشرتي اكثر. لك ليش سالتيني يعني؟ لا لا بتعيط، لا بتعيط. خلص تمام، البسي الفوشي خلص، هاي الفستان حليتيه الحمد لله. احمر، البسي الاحمر. انت بتقولي البسي الاحمر؟ انا هيك هلا فكر، لانك قلتي احمر عم بقول لك البسي الاحمر. بس انا عم بقول فوشي. اركز يعني هيك خلص معناتها البسي الفوشي. الفوشي تصدق؟ ايه؟ لا الفوشي ولا الاحمر، بدي البس الاسود احلى شيء. يلا منيح حليتي قصة الفستان. هلا ما قلت لي ايه؟ احط العدسات الزرق الا الخضر؟ ايوه لا، حطي الخضر ام الجود، الخضر احلى بكثير بالبقولك. ولا الزرق؟ الزرق كمان، الزرق عيوني زرق بلا هبل. طب يلا الخضر ام الجود. لا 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 هلا، طب الزرق خلص. لك عيني زرق اشبك. طب دي الخضر؟ خلص رح احط الفضي. حط الفضي؟ هاي بيلبقوا لبشرتي اكثر. بس هيك بتسأل. هلا طلع. نعم. ارفع شعري شنيون؟ ايه؟ ولا اعمله لوليه لتحت؟ ايوه لا، بما انك سالتيني بقول انا ارفعيه النيون. شنيون؟ ايه ايه شنيون. احلى بكثير بيلبق لك على منظر وشك. بلا بطلع مثل الفضائيين وراسي ممطوط لفوق. لا لكن ليش عم تساليني وتاخذي رايي بهالقصه؟ اذا انت عم تقولي لي ارفع شنيون الا بليون، عم بقول لك شنيون. عم بسالك. إيه خلص قلت لك خلص اعمليه هذا النازل، ما حلو الشنيون. تصدق؟ ايه سشوار. ايه وخلص. كمان صح والله، هيك احلى بلا عذاب. سشوار سشوار خلص. ما بدي اشيل عن راسي، بطلت. عم بصور بالعراس. لك البسي حجاب احمر. لا ما بدي، عبالك بدي البس اسود. دخل بقى دخل بقى. صح حلو الحجاب الاسود احلى اصلا. بلا اسود باسود شو عزا؟ معناتها البسي الحجاب الاحمر. لا لك شو؟ انا عم بقول إيه؟ البس الحجاب السكري. طب فكرتي بالشنتاي شو بده يكون لونها؟ هلا الشنتاي ما عندي غير شنتاي بيج وشنتاي سودا. ايه السودا احلى بكثير. بس انا عم بقول البس البيج مشان تلبق مع الاشي. كمان فيها وجهة نظر، البيج حلوة. بس لا السودا اركز ارتب على اللبس الاسود، بما اني رايحة على مناسبة. السودا احلى. ايه هلا برايك مناكيري اتركه ولا اغير لونه؟ لا غيري لونه اكيد. اعمله بيج ولا بيج؟ اسود؟ اسود اسود اكيد. ولا بيج؟ بيج بيسمر لي ايدي البيج. طب خلينا على الاسود. انا عم بقول خلينا على الخمري وخلاص. ما جبنا سيرة الخمري ابدا. مو محطوط اشبك ضيبك العمى. يعني ليش ما جبتي سيرته بالمرة؟ اقول لك شغله، واحد ما ياخذ رايك بشيء ولا يحكي معك ولا ياخذ ولا يعطيه، وروح سوي لك سندوتشات مية فرنجي وصور عليهم فيديو. قوم جوعانة. هذا طلع معك؟ يلا قوم. هلا بعد كل هاد صار لك ساعة بتعلي قلبي، اخر شيء واحد ما ياخذ برايك وما بعرف شو. جود كتر لي زيت زيتون، الله يرضى عليك، رجعت لي راسي.